اليوم راح اقرا لكم شيء مختلف. شلون يعني؟ يعني شايف من تريد تنسى شيء ما ينسى؟ شايف من تقول الواحد انه انا ما اتذكرك يقول لك ليش؟ تقول له هو انا اصلا ما ناسيك حتى اتذكرك. الشاعر علي المياحي. لذلك انساها انساها حتى ارتاح. قلت شويه وتذكرتها وكل شي ما ظل بيه. انساها حتى ارتاح ارتاح قلت شويه وتذكرتها وكل شي ما ظل بيه. اتذكرت اتذكرت ضحكتها ضحكتها لتعطل عاشور وخدودها وخدودها لمن الخجل ورديه. عدها امتحان وتسهر وياي الليل وازعل عليها وما تظل حنية وتقول لي ما يهمنا امتحان الطلاب المهم عندك كون اخذ مية. الشاعر علي المياحي. قلت لها والعباس ما تمتحنين المثلك تحبني من الاصل معفية. عدها امتحانه وتسهر وياي الليل وازعل عليها وما تظل حنية. تقول لي علي علي ما يهمني امتحان الطلاب ليش تزعل المهم عندك كون اخذ مية. قلت لها والعباس والعباس ما تمتحنين المثلك تحبني من الاصل معفية. دزت لي صورة وايدها على القرآن قالت لي ما عوفك وحق راعي. دزت لي صورة وايدها على القرآن قالت لي ما عوفك ما عوفك وحق راعية. وتذكرتها من وقف ويا الطلاب تخلص وقتها قبال روحه او جايه تباوع لي بس تقتل وياها النظرات. العطشان حب عدها الحبيب اميه الحلوة بيها الحلوة بيها من الخجل ما تنشاف. بس انا اشوف الغير ما مرئية حبتني اول حب لذلك حبيت. الشاعر يحب الصورة ما نحكي. المهم هسه الوحدي وكل شي نهار وراح الحبيب وظل فقط طارية. اللي قالت لي ما عوفك وحق القرآن عافتني مخنوق ويتيم الرية. راحت وظليت بحزن يومية. راحت وظلت نار ما مطفية. راحت وتركت بيا شايب شايب مو شاب والدنيا ركزة وعافت العوتية. منا اتصل منا اتصل يطلع لي شامت ويصيح شيصيح علي.